ابو الزهراء يوم الله. اشرب يا زايد، اشرب. لا احسنت ابو الزهراء ياكم الله. ليش تطولك؟ عندنا حاجة نظيفة وسخة. هاي زوار هاي يسكتوا علينا. خلي الله وخر شربك. بعد لا تعال. همش. وخر. ها شنو؟ عباس. سجاد وخر. انا. اريد النفس. اشرب زوار اشرب ماي بارد برد قلبك يا زايد. اشرب عافية.